السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي وليداتي فيديو إن شاء الله جديد. اليوم مرة قلت لكم، يعني وعدتكم أنه مرة غادي نبدا نحط في القناة ديالي فيديوهات كتخص يعني الدراسة، كتخص القراية. بزاف ديال الناس لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني الله يحسن العون، متيقدروش يديروا لي كور. كاين اللي والديه مسكين ما قارينش، كاين اللي ما عندوش خوت ولا شي حد كبير. دونك حاولت باش نخدم معاكم يعني أهم الدروس اللي يعني كتداول في المدرسة، سواء في الابتدائي الإعدادي أو لمستويات أخرى، وتحت طلب العديد من الصديقات والأخوات. وهذا بزاف ديال الوليدات ديالهم يعني تيوحلوا في سكون نابيل لا كونجوغيزون، يعني الصرف والتحويل اللي تكون بالفرنسية. اليوم إن شاء الله غادي نحاول نخدم معكم أهم يعني الأزمنة اللي خصهم يكونوا من لا باز. يعني راه ما شاء الله راه كاينين ناس كبار صراحه بصح ومازال ما كيعرفوش اشنا هي لا كونجوغيزون، كيفاش ممكن كيتعطاهم واحد الفعل بالفرنسيه كيفاش يصرفوه. الوغ نحاول نبدا معكم لي 3 طون او لي 3 ديال الازمنه اللي مهمين. قبل ما نبدا لا فيديو نتمنى ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم، يعني جمجموا لي هاد لا فيديو وبارطاجيوه لاوسع نطاق باش تعم الفائده ان شاء الله للجميع. واللي عندها هكا شي وليداتها ولا هذا وما عارفاش وبان ليها شي حاجه في القرايه، يمكن ليها تعطيه ليهم ويتفرجوا في على بلاص باش يتفرجوا في شي لعاب ولا شي حاجه اللي ما كتفيدهمش. الوغ بالنسبه لي طون او لا الازمنه اللي مهمين يعني كبدايه في لاباز ديال لا كونجوغاسيون في الفرنسيه، هما عندنا 3 ديال الازمنه. عندنا لو باسي كومبوزي او لا اللي كنسميوه الماضي. عندنا لو بريزون اللي هو المضارع او لا حالا، يعني الوقت الحالي اللي حنا فيه. او لا عندنا لو فيتور. لو فيتور هو المستقبل ديالنا، يعني شي حاجه اللي مازال غتجي من بعد. بالنسبه ان شاء الله اليوم غادي نخدموا غير لي فيرب اللي دو بروميير جروب. يعني لي فيرب دو بروميير جروب، مادام قلت دو بروميير جروب الا وخاصكم تعرفوا باللي افعال في اللغه الفرنسيه فيها 3 ديال المجموعات، يعني كتقسم 3 ديال الاقسام. كاين القسم الاول اللي هو لو بروميير جروب اللي هو كيف ما كتشوف معايا المجموعه الاولى، وكيسالي في الاخر ديالو ب او ار. كاين عندنا القسم الثاني اللي هو دوزيام جروب كيساليو ب اي ار. وكاين عندنا هادو معلومات بغيت نعطيهم لكم قبل ما نبدا لا فيديو. وكاين ديال التروازيام جروب او المجموعه الثالثه، افعال المجموعه الثالثه كتكون مختلفه في التيرمينيزون، يعني في الاخر ديالها. كاين اللي كنلقاوهم اي ار، كاين اللي كنلقاوهم ار او، يعني بحال بوفوار مثلا. ماشي بوفوار، بحال مثلا بحال مثلا فوندغ كنلقاو ار او، بروندغ كذلك كنلقاو ار او. وكاينين اللي مثلا كيساليو بواغ بحال بوفوار، فولوار. يعني كاينين بزاف ديال الافعال. كاينين وحدين ايضا اللي كيساليو باي ار، ولكن هما راه دو تروازيام جروب ديال المجموعه الثالثه، بحال مثلا بارتير. كاينين يعني بزاف ديال الانواع. وكاينين واحد العدد ديال لي فيرب او العدد ديال الافعال اللي كيساليو ب ار، ولكن حالات استثنائيه يعني كا اكسبسيونيل اللي هما دو تروازيام جروب. باغ اكزومبل اللي معروف بزاف هو لو فيرب الي. الوغ بالنسبه لو بروميير جروب او المجموعه الاولى ديال الافعال ديال المجموعه الاولى، عندنا بعدا لو باسي كومبوزي اللي هو ما غاديش ندقق فيه، انا غنهضر بالخصوص انا على لو بريزون او لا المضارع باش نفهموه مزيان. لو باسي كومبوزي ملي كنقولوا باسي كومبوزي يعني شي حاجه اللي درناها فاتت، شي حاجه ماضيه. نحاول نقول لكم بالعربيه، بحال مثلا غنقول انا كليت، انا شربت، انا دخلت، يعني شي حاجه كو جي في يعني اون افون درتها شحال هادي. كاين عندنا لو بريزون اللي هو ان شاء الله غادي نهضروا عليه دابا. لو بريزون كنقصدوا به داكشي اللي حنا كنديرو دابا، يعني حاليا مانتونون اللي كنقولوا دابا. مثلا انا شنو كندير دابا؟ انا جو في اون لوسون، انا كندير يعني جيكسبليك اون لوسون. انا حاليا في هذا الوقت اللي انا كندير لكم لا فيديو وكنقدم لكم لا فيديو كنهضر معكم كنشرح لكم واحد الدرس. يعني le présent ça veut dire ce que je fais pour le moment, ce que je fais maintenant.
يعني انا شنو كندير دابا او لا حاليا. كنحاول نقول شويه بالعربيه باش تفهموا مزيان مزيان مزيان. عادي نقول لكم ندخلوا يعني في القواعد ديالها. كاين عندنا لو فيتور او ما كنسميو حنا المستقبل. المستقبل يعني مثلا داكشي اللي انا ما درتوش شحال هادي وما كنديروش دابا، ولكن مازال ان شاء الله غادي نديروه من بعد. باغ اكزومبل حنا نبقاو غير في المثال ديال اكل ياكل، هو ابسط مثال تفهموا به كلشي. باغ اكزومبل كنقول انا راه غادي ناكل. انا مثلا جايه من المدرسه وغندخل الدار ان شاء الله ونلقى ماما موجده غدا وغادي ناكل. انا بغيت نقولها للاصدقاء ديالي غنقول لهم جو مونجوري. جو مونجوري يعني انا مازال ما كنديرش ديك الحاجه ومازال ما درتهاش، ولكن ملي غنمشي للدار غادي نديرها. دونك انا سوف اكل، انا غادي ناكل. دونك هذا سا سابيل لو فيتور، لو طون دو فيتور باردون، يعني المستقبل. ركزوا معايا ركزوا معايا، مبغيتش نخلط لكم بزاف، ركزوا معايا ومره نحط فيديو نكملوا فيه لا كونجوغاسيون. غنهضروا دابا على لو بريزون بالضبط ديال لو فيرب دو بروميير جروب. الوغ باش كنميزوا لو فيرب دو لي فيرب دو بروميير جروب او الافعال ديال المجموعه الاولى، تيرمينيزون او لا فان ديالهم يعني الاخر ديالهم كيسالي لنا ب او ار، ما عدا بعض الحالات استثنائيه من بعد غادي نقول لكم، ولكن اون جينيرال اللي معروفين ب او ار كيتسموا فيرب دو بروميير جروب. نتمنى يعني اللي جالس كيتفرج في لا فيديو ينوطي هادشي مزيان مزيان باش يفهموا الوليدات ولا الوليدات الا كانوا كيتفرجوا. انا كنحاول نبسط يعني باش تفهموني مزيان يا اولادي. دونك عندنا لي فيرب دو بروميير جروب سو تيرمين يعني كيساليو افيك او ار ا لا فان، يعني في النهايه ديالهم والاخر ديالهم ديال الفعل تيرمينيزون ديالهم كتكون هي او ار. هاد اللي قبل من او ار كيتسمى لو راديكال دو فيرب، يعني لا بارتي او الجزء الاول قبل من ديك او ار عقلوا عليه. فوالا انا كتبته هنا كيتسمى لو راديكال دو فيرب بلس او ار. Donc, هذا il compose un verbe de premier groupe. Donc, chante, c'est le radical du verbe chanter et er هي la terminaison. Donc, c'est un verbe de premier groupe. chanter أولادي كنعنيو بها غنى يغني، يعني شي واحد كيغني كنقصدو بها هي le verbe chanter. Alors, باش يعطيوني ان فيرب سوا في الامتحان سوا تمرين يعطيوني verbe pour le faire en conjugaison en présent au présent. d'abord يعني في الاول خاصكم بعدا تعرفوا شنو هما لي برونون بيرسونيل. لي برونون بيرسونيل هما الضمائر، يعني دوك الضمائر اللي كنستعملوا مع لي فيرب معروفين، وكنظن يعني ما يمكنش دوز شي كونجوغاسيون بلا ما يكون الوليد ولا البنيته عارف او التلميذ عارف هاد لي برونون بيرسونيل سوجي. انا عاود نذكركم بهم ونشرحهم لكم باش تمشي الامور ببساطه ومن الاول. دونك عندنا جو كنقصدوا بها انا، يعني انا شنو كندير ديك الساعه ملي هضرنا في البريزون. تو سواء كنقصدوا بها انت يعني دري، سواء كنقصدوا بها انت بنت، سواء كنقصدوا بها اب راجل كبير، سواء كنقصدوا بها سواء صديقه سواء صديق. يعني تو كتخدم على المؤنث وكتخدم على المذكر، غير هي المذكر او المؤنث اللي كيكون واحد يعني مفرد فقط. جو كذلك كنعنيو بها ملي كنكون كنهضر على راسي عفوا ملي كنكون كنهضر على راسي يعني انا عود بلا ما قلت انا tu انت ولا انتي، هادشي اللي تنقصدو به يعني واحد مفرد. عندنا il وعندنا elle. هنا سمحوا لي الوغ قلنا جو tu il و elle. هنا سمحوا لي راهي مع الزربات تلفت ال الاولى درت فيها اس ما كتكونش فيها لا تغلطوا. دونك عندنا il كنقصدوا بها هو، ومادام تنقول هو يعني غادي يكون ذكر، يعني اما دري غارسون يعني ولد ماشي بنت، اما غيكون راجل اللي هو كبير اب ولا جد ولا مهم كيعنيو بها اولا كنقصدوا بها المذكر. انا كنهضر على هاد il ماشي ال. بالنسبه لال كنقصدوا بها مؤنث سواء تكون مرأة كبيرة او لا بنت او لا طفلة. دونك ال كنقصدوا بها المؤنث. دونك il للمذكر يعني pour le masculin et elle للمؤنث ça veut dire le féminin. دونك nous
كنكونوا فيها كاملين، كيكون فيها حنا مثلا كنهضر انا على راسي، انا وامي وخويا وبا يعني مجموعه، اولا انا وصحابي وصحاباتي يعني لي زامي. دونك ملي كنقولوا فيها نحن كيكون كيقدر يكون مخلط فيها اناث وذكور، يعني ماشي مشكل، يعني ماسكولا افيك لو فيمينا، اولا غير فيمينا بوحدهم اولا ماسكولين بوحدهم. فو ملي كنكون كنهضر كنقول انتوما، يعني تنهضر مع واحد جوج دراري ولا جوج بنات، ولا يعني كنقصد بها المثنى، او لا كيكون بعض المرات كنهضر يعني كنهضر مع هكا واحد جوج قدامي، كنهضر معاهم كنشرح لهم، دونك كنقول لهم فو. دونك المثنى عندنا هنايا il avec s و elle avec s. دونك il avec s كنقصدو بها، قلنا il بدون s يعني sans s كنقصدو بها مذكر، يعني واحد هو، ولكن ملي كنقول il avec s كنقصد بها مجموعه ديال اما مجموعه ديال الدراري مجموعه ديال الرجال، دونك مجموعه ديال واحد الناس اللي هما كيكونوا ماسكولين يعني ذكر اولا مذكر. عندنا ال افيك اس يعني مجموعه ديال الاناث اللي هما ما حاضرينش معانا. الوغ هادو هما لي برونون بيرسونيل سوجي، يعني الضمائر اللي كنتعاملوا بهم باش كنبغيو نديرو لا كونجوغيزون، لان لما ما كناش عارفين هادو ما غاديش نعرفوا لي تيرمينيزون اللي ممكن نستعملوا مع. الوغ من بعد ما تعرفنا على هاد لي برونون بيرسونيل سوجي اللي كيتسموا، عقلوا معايا عليهم، برونون بيرسونيل سوجي، هنا غنبداو كيفاش نديرو لا كونجوغيزون. سمعوني مزيان، لا كونجوغيزون دو فيرب chanter. فوالا chanter au temps présent، يعني au présent، يعني غادي نعرفو كيفاش غادي نصرفو عقلوا مزيان، الصرف والتحويل، كيفاش غنصرفو فعل يغني او فعل غنى في الزمن ديال المضارع او لا يعني الزمن اللي حنا فيه. الوغ كيف ما قلت لكم كل برونون بيرسونيل سوجي ملي كنبغيو نصرفو مع داك الفعل اولا مع لو فيرب اللي عندنا عنده واحد لا تيرمينيزون كنستعملوها في لا كونجوغيزون. الوغ ملي كتكون عندنا جو اللي كنقصدو بها انا كنديرو لو فيرب والتيرمينيزون اللي كتكون هي انا غنعاود نشرح. الوغ جو ملي كنبغيو نديرو لا كونجوغيزون فوالا لو فيرب هذا هو. علاش انا وريتكم في الاول شنو هو لو راديكال، حيت لو راديكال غادي يعاوننا بزاف بزاف في لا كونجوغيزون دو فيرب. الوغ كنديرو لو برونون بيرسونيل سوجي باغ اكزومبل عندنا هنا جو، كنشوفو لو فيرب شونتي. لو فيرب شونتي ملي غنبغيو نديرو لا كونجوغيزون ديالو اش خصنا نديرو؟ خصنا نعزلو لو راديكال. فوالا اون فا اكريغ شونت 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 حتى للتي، دونك غنعزلو ولا نحيدو لي تيرمينيزون، يعني او ار غتحيد الاصليه ديال لوريجين ديال لو فيرب وغنخليو جوست لو راديكال. دونك شونت او كنضيفو اون ناجوت لي تيرمينيزون ديال لي فيرب او بريزون اللي كيكون مع لو برونون بيرسونيل جو. باغ اكزومبل جو لو راديكال هو شونت وحيدنا حنايا او ار وغنزيدو او. دونك لو برونون بيرسونيل سوجي هو اللي غادي يبين لينا اش من تيرمينيزون بلوس لو راديكال دو فيرب بلوس لي تيرمينيزون ديال جو او بريزون والصلاة على النبي، وكنكونوا حصلنا على je chante avec eux chante. donc ما كنقول ت بحال قلت ت، donc chante، donc c'est le e. On passe au tu. donc عندنا tu la même chose, on va mettre le radical du verbe ici. donc le radical du verbe chanter اللي هو chante، regardez حتى التي et on ajoute maintenant es. donc ملي كتكون عندنا tu on ajoute es. يعني il faut se rappeler باش هادشي خصو لا براتيك، خصو يبقى يتعاود باش يتذكروا مزيان. donc on a il et elle c'est la même chose في la conjugaison. donc soit on dit il chante avec eux ou bien on dit elle chante avec eux. ça dépend si on a يعني le pronom personnel sujet il ou bien elle. donc si on a le masculin bien le féminin on fait la même chose, on ajoute toujours la terminaison
E. C'est comme dans je. Ici, on a mis le E. Et la même chose pour le troisième personne du singulier, soit il ou bien elle. Alors, on passe pour le pronom sujet nous, les نحن, nous chantons. Nous chantons, chantons. Donc, qu'est-ce qu'on a dit? On met toujours le radical du verbe اللي هو chante. حيت déjà حيدنا ER. Donc, غتولي عندنا chante. Et on ajoute ONS. Donc, ONS كتمشي لينا مع نو. جيسبر تكونوا فهمتوني لانني نبسط لاقصى درجه. حتى اللي ما كيفهمش شنو هي لا كونجوغاسيون ان شاء الله غادي يتعلمها معايا. نمشيو دابا لفو. فو شونت توجور نديرو داك لو راديكال يعني داك الجزء اللي هنايا. فوالا. Ça, c'est le radical du verbe chante et ça, c'est la terminaison. Chante, ou le radical, ER, ou le terminaison. Donc, ici, vous, on va écrire vous chantez. باش ما تلفوش يعني تقسموا بيجيكم سهله من بعد تولفوا عليهم صافي ما غتبقاوش ديروا الطريقه. دونك vous chante EZ. donc et EZ ça se lit et donc vous chantez انتوما تغنياني مهم. Donc, vous chantez. Donc, vous, اشنو اللي كيمشي معاها vas-y كتمشي معاها EZ et se lit et. Donc, vous chantez. Vous chantez. بقات لينا الأخيرة اللي هي il avec S et elle avec S. Donc, هنا soit masculin pluriel et هنا féminin pluriel. Donc, مجموعة ديال الذكور وهنا مجموعة ديال الإناث. La même chose. Toujours, il faut suivre يعني la même règle. كنديرو chante اللي هو لو راديكال chante وقفة التي ماشي chante chante. وكنزيدو هنايا ENT. Faites attention. ENT ماشي ONT. حيت بزاف ديال الوليدات ديجا خدمت معاهم هذا كيجيو حتى الاخر تيقولك ال شونطون ال شونطون. Non, on dit pas elles chantons, c'est pas le ONT mais c'est le ENT. يعني faites attention pour la conjugaison, c'est très très facile. يعني خصنا نتبعو غير لا ريغل اللي عندنا و لا براتيك. لا براتيك اشاك فوا نكونوا جالسين ناخذ ان فيرب ونخدموه يعني ما كاينش شي حاجه كتجي هباء منثورا. يعني الانسان خصو يخدم باش تعطي الثمره ديال الخدمه ديالو النتيجه. دونك جو رابيل il avec S et elle avec S. Faites attention, avec S. Donc, le pluriel, اللي هو الجمع. chante, le radical plus ENT. Donc, soit il avec S ou bien elle avec S كتمشي معاها ENT. Donc, نعاود نذكر بهم كاملين. Donc, je chante, tu chantes avec E. Je chante E, tu chantes ES, il chante E, elle chante E, nous chantons, nous. Écoutez bien, nous chantons, ton. Donc, ONS. Vous chantez, vous chantez. J'espère que vous prononcez avec moi. Vous chantez, donc EZ. Il avec S chante, ENT. Elle avec S chante, ENT. Donc, هادو هما les terminaisons des verbes du premier groupe au présent avec les pronoms personnels sujet اللي عرفنا هنايا je, tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. Donc, c'est la conjugaison de tous les verbes du premier groupe qui se termine avec ER. On utilise le radical du verbe وكنبقاو نزيدو عليهم les terminaisons اللي وريتكم مع les pronoms personnels sujet. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لو طون شنو كنقصدوا به. حيت الا بغيتوا اصلا ديروا الكونجوغاسيون il faut bien connaître les temps. يعني ملي كتفهمي لو طون كتحسي به c'est très facile باش ديري la conjugaison. donc ملي كنقول le présent ça veut dire quelque chose que je fais pour le moment, que je fais maintenant. donc il y a pas de problème pour faire la conjugaison. donc le présent يا أطفال اللي هو المضارع اللي هو حاليا يعني هو ما أقوم به الآن دابا maintenant. لو ترافاي ديال لا كونجوغاسيون يعني كيما وريتكم كناخذوا لو راديكال دو فيرب كنشوفوا لو برونون بيرسونيل. المهم من بعد الى عاود دي فيديو راه غنوريكم باش ممكن انه حيت بارفوا تيطو دي زيكزارسيس اللي كيتحيدوا لينا هاد لي برونون بيرسونيليزي كنعوضوهم سوا بار دي مو سوا بار دي نون بروبر يعني اسماء شخصيه ديال الانسان وخصنا نعرفوا اشنا هما لي تيرمينيزون اللي خاصنا نديرو.
مهم كنتمنى ان هاد لا لوسون هاد لو كور تكونوا فهمتوه معايا بالطريقه اللي جد مبسطه باش توصل للجميع. وان شاء الله نتمنى ما تبخلوش عليا زعما بلي لايك ديالكم وتبارطاجا لا فيديو في اوسع نطاق وتعم الفائده للجميع. وان شاء الله الى فيديو قادم. واحد القضيه انا لاحظته هنايا دايره دون ان بول، هنايا دون اون بول حاطه هنا افوار بلوس اتر. هاد افوار بلوس اتر نتمنى يعني تراجعوهم بوغ لا فيديو الجايه، لان غنخدموا لو باسي كومبوزي ومستحيل نخدموا لو باسي كومبوزي اللي هو زمن الماضي بلا ما نعرفوا هاد لي دو زوكسيليير هادو هما الاعمده ديال لا كونجوغيزون. اللي ما حافظش افوار و اتر ما تيقدرش يدير اون تري بون كونجوغيزون. دونك بون كوراج مي زونفون. نتمنى يا ربي يكون عجبكم لو كور. بوغ لي مامون اللي شافوا لا فيديو سواء قارين ولا ما قارينش، اون فوا تعرفوا شي حاجه على القرايه جيسبر توريو لوليداتكم، تجلسوا معاكم ديروا براسكم قاريين باش حتى هما يديروا اتونسيون منكم ويراجعوا. وخليت لكم الراحه هنا، والى فيديو جديد ان شاء الله في قناه ام العابدين مع شي حاجه جديده ومختلفه ان شاء الله ومبسطه. والسلام عليكم.